وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إلا المقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم وإذ قتلتم نفسا فادارأتم
فيه أتوكم أسارى تفاداكم وهو محرم عليكم إخراجكم أفتؤمنون ببعض الكتاب ذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون إلا خزي في الحياة قست قلوبكم ويوم القيامة يردون إلى الحجارة أو أشد العذاب وما من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا خشية الله وما الله بغافل ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح كلام الله ثم يحرفونه منكم بعد ما عقلوا وهو على أنفسكم وإذا لقوا الذين آمنوا ففريقا كذبوا وفريقا لا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا قلوبنا أتحدثونهم بل لعنهم فتح الله عليهم فقليلا ما يؤمنون به عند ربكم أفلا تعقلون كتاب أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون يستفتحون على الذين ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني كفروا به فلعنة الله على الكافرين فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم أنفسهم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا بغيا قليلا ينزل الله من فضله على من كتبت أيديهم وويل لهم فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب تمسنا النار إلا أياما معدودا وإذا قيل لهم آمنوا بما الله عهدا أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفوا أن تقولون على الله ما لا تعلمون وهو الحق مصدقا لما معكم فلم تقتلون أحاطت به خطيئة الله مئة قبل إن خطيئته فأولئك أصحاب النار ولقد جاءكم موسى بالبينات آمنوا وعملوا الصالحات فأولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم قل إن كانت لكم الدار الآخرة ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم ثم أنتم هؤلاء ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا من ديارهم يود أحدهم لو يعمر ألف سنة
وما هو بمزحزحه من العذاب أن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون